كوبا ساو باولو دي فوتشبول جونيور، المسابقة الأشهر في البرازيل للاعبين الشباب دون 19 سنة قبل وصولهم للاحتراف والشهرة المحلية والعالمية. في قصة اليوم سنتعرف على الكوبينها، المكان الذي اجتمعت فيه أفضل مواهب الكرة في البرازيل منذ 53 سنة. انطلقت مسابقة كوبا ساو باولو لأول مرة سنة 1969 بمناسبة مرور 450 سنة على تأسيس مدينة ساو باولو بمشاركة أربع فرق، وهي كورينثيانس، بالميراس، كلوب أتليتيكو وناسيونال ساو باولو. بعد ذلك تطور عدد الأندية المشاركة من داخل وخارج مدينة ساو باولو من 32 فريق سنة 1986 إلى 128 فريق سنة 2022. كوبا ساو باولو دي فوتشبول جونيور صنعت أجيالا ذهبية للكرة البرازيلية والعالمية، من أبرزهم كافو، لعب في هذه المسابقة سنة 1988 مع فريقه ساو باولو قبل أن ينتقل إلى بالميراس، روما والميلان. حارس المرمى نيلسون ديدا لعب في كوبا ساو باولو سنة 1993 وقاد فريقه في ذلك الوقت كلوب فيتوريا إلى المركز الثالث، بعدها انتقل إلى لوغانو، كرويزيرو وكورينثيانس قبل أن يصبح من أفضل حراس العالم من بوابة ميلان. البروفيسور ريكاردو كاكا اكتشفوه لأول مرة في كوبا ساو باولو سنة 2001 وهو في سن 18 سنة، بعدها مباشرة صعد إلى الفريق الأول ولعب في كأس العالم مع البرازيل سنة 2002، ثم في 2003 انتقل إلى ميلان مقابل 8.5 مليون يورو ليصبح في 2007 أفضل لاعب في العالم. بعد كاكا ظهر روبينيو لأول مرة مع سانتوس سنة 2002، ثم فاغنر لوف في سنة 2003 مع بالميراس. نايمار جونيور بدوره أظهر مواهبه للمرة الأولى في كوبا ساو باولو سنة 2009 مع سانتوس وهو في سن 17 سنة. في 2010 ظهر كاسيميرو ولوكاس مورا مع ساو باولو وتوجوا باللقب. بعد سنتين كازيميرو انتقل إلى ريال مدريد ولوكاس مورا إلى باريس سان جيرمان. في نفس الفترة خرج اسم ماركينوس في الصحافة البرازيلية، بطل الكوبينها مع كورينثيانس انتقل إلى روما الإيطالي. الرحلة تواصلت أيضا مع الجيل الرابع والمرور بمسابقة كوبا ساو باولو قبل الصعود للفريق الأول ضرورة قصوى. من بين هؤلاء نذكر لوكاس باكيتا مع فلامينغو، جابرييل جيزوس مع بالميراس، وأنتوني اللاعب الحالي للأياكس مع ساو باولو سنة 2019. القائمة طويلة ولن تتوقف عند هذا الحد. في آخر نسخة لسنة 2022 تم اختيار اندريك فيليبي مهاجم بالميراس صاحب 15 سنة كأفضل لاعب في الكوبينها، وبدأ اسمه بالظهور كثيرا في الصحف الإسبانية بعد أن أبدت أندية ريال مدريد وبرشلونة اهتماما كبيرا بموهبته. كوبا ساو باولو دي فوتشبول جونيور، منجم الذهب في الكرة البرازيلية.